كان واجبي صحيح واجب بشع، لكن أرجوك تسامحني. على فكرة يا كوازيمودو، أنا عارف إنك بتتألم، لكن جه الوقت عشان معاناتك كلها تنتهي. لا لا أرجوك اسمعني كوازيمو. لا أنت اللي هتسمعني. طول عمري وأنت عمال تقول لي الناس وحوش مليانة شر، لكن دلوقتي أنا عرفت إن الوحوش اللي فيها هم الناس اللي زيك. كوازيمودو أزميرالدا مش عايشة. لا هتمشوا أوام كده؟ بصوا بصوا هناك فوق. امسكي كان لازم أعرف إنك ممكن تموت نفسك عشان خاطر الغجرية، بالظبط زي أمك ما ماتت وهي بتحاول تنقذ أرضك. إيه؟ ودلوقتي هعمل اللي كان لازم يتعمل من 20 سنة. ودلوقتي حننتصر على الأشرار ونرميهم في الجب.